وما تهبوا قتلت فقري بكف الجود يا أبتي ما خاب في محضر الكرار لي طلبوا ما خاب في محضر الكرار لي طلبوا أنا المنعم في نيرانهم بردا فباسم حيدر لن يكون يلهب هبني الولاية يا أمير المؤمنين هبني الولاية في قلبي منزلة مثل السكينة لا فوضى ولا صخب وامدد لي الحبل معتصما من دونه حين يأتي الموج أرتعب صراطك الحق يا حق الصراط ومن إلاك في يوم حشر الخلق ينتدب صراطك الحق يا حق الصراط ومن إلاك في يوم حشر الخلق ينتدب لمالك ولرضوان تؤشر أنسيق الخلائق أنا شئت تنتخب.